بسم الله، الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم خوتي وخواتاتي، جمعة مباركة، الله يدخلها علينا وعليكم بالصحة والسلامة وبالرزق وبالهنا وطول العمر وكل ما كتمنوا في حياتكم نتوما ووليداتكم ولينا ولجميع المسلمين. الله يطول في عمر الوالدة ويخليها صحيحتها والله يعطيها حجة في النبي وجميع الأمهات. بسم الله، غنديروا اللحم. حنا راه باقي عندنا اللحم ديال العيد ما شاء الله. هنا درنا اللحم مع الزيت، غنخليوه ان شاء الله يتقلى. هنا ملي درنا اللحم مع الزيت غنديرو ليه الملحة وغنخليوه يتقلى مع الملحة وبلاتي شوية عاد غادي نديرو العطريه ديالو. هنا ملي تقلى لينا اللحم مع الزيت والملحه غادي نزيدو البزار ان شاء الله كيف كتشوفوا، عفوا غادي نزيد البصله، ما عرفت منين جا البزار. نخليوه يتقلى مع البصله واحد شوية عاد نزيدو المطيشه ان شاء الله. هنايا ملي تقلات لينا البصله مع اللحم ان شاء الله غادي نزيدو البصله، نزيدو المطيشه، عفوا غادي نزيدو البصله. البصله راه كاينه عندي غادي نزيدو البصله، نزيدو المطيشه ونخليوها تقلى واحد شوية عاد نديرو العطريه. هنايا ان شاء الله ملي تقلات لينا البصله غادي نديرو العطريه دابا. بسم الله. نديرو سكينجبير، نحطو شوية سكينجبير على البزار، البزار نقلو منه معلقه ديال الخرقوم، درنا الخرقوم والسكينجبير والبزار. غادي نحركو باش نخليهم يتقلاو مع بعضياتهم. هنايا درنا الكسكسو ودرنا فيه الزيت، حنا شديناه كما تنقولوا عمرناه بالزيت، بسبسناه بالزيت، وغادي دابا نديرو الماء، نرشو عليه الماء. بسم الله. نخليوه يشرب هاد المياه ديالته. غادي يخصو الماء، نزيد له الماء. غادي ندير غير بحال هكذا بالمعلقه ديال الخشب ونخليه يفزق مزيان، نخليه حتى يشرب هذا الماء ديالو. غادي نرجعو ان شاء الله باش تشوفوا ملي كيشرب الماء ما تخافوش منه. بالاخص هذا الكسكسو ماشي كندير الاشهار، ولكن هو زوين، كسكسو داري هو اللي كان دائما كنطيب به. كيشرب الماء غنخليوه بحال هكذا واحد شوية، واحد 5 دقائق هكذا كنرجعوا ليه. شوفوا هنايا المريقه ديالتنا هي تعسلات كيف كتشوفوا، صافي المطيشه طاحت كما كتولي بحال هكذا. صافي ملي كنقليو بحال هكذا وكنكثروا شوية البصله مع المطيشه راه هي اللي كتعطي الخثوره ديال الكسكسو. هنايا غادي ندور بيدي لان ما جاتنيش حاجة نروحش نخوي على اللحم. وبسم الله، انا كنروف مرة واحدة ما كنبغيش نبقى نزيد في الماء، وعيني ميزاني مع الماء. صافي هذه التروية، صافي ما غاديش نبقى نزيد نروي الماء، ما نديرش الماء. صافي الله يجعل البركة. غندير واحد الدورة بحال هكذايا، غادي نسد على اللحم يطيب هو الاول، عاد من بعد غادي نحل باش ندير الخضرة. نتلاقاو ان شاء الله ملي نديرو الخضرة ولا مع الشكل النهائي. يا بسم الله، ها هو الكسكسو ديالنا اللي درنا له الماء كما كتشوفوا، هو نشاف شراب الماء ديالته ما كيتعجن ما حتى شي حاجة. ها انتم كما كتشوفوا، انا كنهضر مع البنات المبتدئات اللي باقيين صغار تبارك الله ما شاء الله، بحال بنتي يلاه كيتعلموا، نعلموهم كيف ما حنا تعلمنا. وحتى الولاد، راه حتى الولاد مساكن اللي كيمشيو تيقراو ولا تيخدموا في بلاصة بعيدة راه كيبغيو يديروا فيهم هادشي. الواحد يدير لهم بالطريقه ويدير لهم كما تنقولوا دقه دقه من الاول حتى الاخر. هنا سمحوا لي راه يمكن ما درتش من الاول حتى الاخر. يا بسم الله. هنا غندير واحد الكسكاس العجيب اللي دغيا كيفور ما شاء الله. ديالنا هنا درناه في الكسكاس، ما نخليوش النعمه تضيع. يا بسم الله. غادي نحيد الصفاره. صافي هكذا ونخليو كيفور التصويره الاولى. حنا كندير الكسكسو 3 المرات باش كيطيب الكسكسو مزيان وما كيضربش في المعده ولا في المفران. ضروري منه 3 المرات كنطولو. وحنا معكم حتى، ولكن بلاتي انا غنوريكم الخضره اللي حنا درناها في ديال الكسكسو باقي ما درتهاش. هنايا عندنا شويه ديال الحمص، تنديرو ملي نبغي ندير الخضره. هنايا عندنا les choux واللفت الصفر واللفت الابيض واللفت المحفور مع خيزو مع القرعه الحمراء والقرعه courgette، واحد جوج ديال الفلفلات. تفكرت مازال عاد غادي ندير القزبر ان شاء الله. ايوا صافي هذه الخضره ديال الكسكسو، نتلاقاو ان شاء الله مع الشكل النهائي بلا ما نطول عليكم. هنا ان شاء الله ملي درنا التفويره الاولى هي حيدناها كما كتشوفوا، هي حيدناها هنايا. غادي ندير دابا الخضره، غندير بسم الله، غندير les choux هو الاول. غادي ندير اللفت، قلنا اللفت الصفر والابيض اللفت المحفور. غادي نديرو خيزو من الفوق. الدار تيعجبهم خيزو ما تيعجبهمش اللفت بزاف. اللفت غير كنديرو كنبنو بيه وكيلوحو، كياكلوش اللفت، ما عرفتش علاش انا بدا كناكل. المهم دابا غادي نسد على الكوكوط ديالنا على هاد الخضره طيب ان شاء الله، ونعاودو التفويره الثانيه والثالثه فاش غنديرو القرعه الحمراء والفلفله، وتنتلاقاو مع الشكل النهائي بلا ما كل مره نبقى نقول لكم ديروا الخضره. دابا غنسدو عليها. يلا نسيت الحمص بانني ما درتوش، غادي ندير الحمص دغيا كيطيب الحمص سبحان الله العظيم. هنايا دغيا كيطيب الحمص ما شاء الله. صافي دابا غادي نسد على الكوك. هنايا ان شاء الله صافي هذه التفويره الاخرى غادي نديرو القرعه، عندنا القرعه الحمراء بسم الله. درنا واحد القرعه courgette فلفله، الخليطه ديال القزبر والمعدنوس ما نساوهاش. صافي هنايا ان شاء الله هذه التفوره الاخرى وغادي دائما تنضحك تنقول نتلاقاو مع الشكل النهائي وتندوز ندير شي حاجه ماشي مشكل. الله يحفظكم وجمعه مباركه على جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، وعلينا وعليكم وعلى وليداتنا ووليداتكم. الله يحفظنا ويحفظكم ويخليكم وليداتكم ويخلي لكم الوالدين ويطول في عمرهم ويعطيهم شي حجه في النبي اللي باقي ما عمرو حج ويعطيه عمره ان شاء الله. ها هي الكوكوط ديالنا راه هي تبارك الله ما شاء الله واحد الريحه ما شهيتكم. وهذه هي القصريه ديالتنا ديال الكسكسو اللي درنا بالصحه والراحه ما شاء الله. جات واحد البنه واحد اللذه ما نقولش لكم، لان اللحم ديال العيد كنقولوا تنعاود هذا راه اللحم ديال العيد الكبير ما شاء الله. كان باقي عندنا واحد شويه خليناه وهو كتاب حنا نديرو به الكسكسو اليوم. وبالصحه والراحه لينا وليكم ولجميع المشاهدين والمتابعين ديالي. كنتمنى منكم تتبعوا الفيديو ديالي حتى الاخر وديروا like وتحركوا الجرس وتكتبوا لي شي commentaire زوين. والسلام.